إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا شباب، وش اخباركم؟ وش مسوي؟ شباب طيبين، معكم عبد العزيز او بسم مدريد. قبل هذا المقطع صلوا على حبيب محمد، اللهم صل وسلم على حبيب محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا جايب لكم الحلقة الرابعة من تختيم ناروتو شيبودن Ultimate Ninja Storm 4. طبعا الحلقة هذه تكمل الجزء الاول. زي ما تشوفون مكتوب هنا وقت اللعبة اتوقع 20 دقيقة. ما اتوقع راح تكون 20 دقيقة، اتوقع راح تكون اقل من 20 دقيقة او يمكن ما ادري والله بالضبط كم بتصير. لكن نبدا الحين. بس قبل لا نبدا زي ما تشوفون ملخص العرض هنا المكتوب وش السالفة. يقول لك هنا وسط عدم الارتياح الذي حدث بعد انفصال كاكاشي واوبيتو، انفصال فريق ميناتو الى مجموعتين واسرع لاكمال مهمة ما في الغابة المظلمة العميقة. كاكاشي وحلفائه تسابقوا عبر الاشجار والتي اختفى خلفها نينجا قرية الحجر المخفية دون أي رغبة في المصير القاسي الذي انتظرهم. استمروا في التقدم. ويلا بسم الله نبدأ. الحين أنا أوبيتو اللي ضدي من هو؟ والله ناسي، تايزيكي ما أدري وش هو، شيء زي كذا. هاي يا ليل لا طار فوق ذا. تعال تعال بس تعال، وين رايح؟ تعال. تعال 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 بس اصبر دقيقة. يا ليل امه يا شينا لا زبل. تعال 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 تعال. يوه بس دقيقة. ها. يا الله بيقدر يطلق علي. وخر بس انا خلني اعبي انا ابي اعبي. يا ليل انا ابي هذه بس شكل مو مخليني اعبي. مو مشكلة. عب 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 عب. ستظل قادرة على استخدام مهارة النينجا وانت على الجدران. اها يا اخي اخي وخر وخر وخر، انا ابغى اعبي هذا عشان اجيك. بس اصبر خلني اعبي. ايوه تعال تعال تعال. في فتحة، ايش السالفة؟ ايش الفتحة هذه؟ تعال تعال وينك رايح؟ تو الناس. تعال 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 وين رايح؟ تو الناس تو الناس تو الناس. ايوه تعال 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 تعال. ايش ايوه تعال تعال تعال. الله كم بقي له من دم؟ بقي له دم واحد. تعال تعال وين؟ بدري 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 بدري. ايوه ايش السالفة؟ الحين الحين تعال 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 تعال. الحين اوبيتو وكاكاشي اللي ساعدني اوبيتو. اطلق اطلق عليها. تعال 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 تعال. وين خويك مسوي ساندك ما ادري ايش. تعال تعال وين رايح؟ تقد ترقى فوق الجدران. ما في. تعال تعال وين رايح؟ تو الناس. تعال ها تعال تعال تعال. اوب اوب وش يبي ذا؟ وش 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 اوب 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 اوب. ما اتفقنا على كذا. طيب تعال تعال. بعدين خويي تعبى بسرعة هو ولا كلنا نفس بعض؟ اي وين؟ بلا خويك بلا خرابيط، تعال تعال بس تعال. شنو تضغط اليد اقوى عشان نقرب ذا. يا ليل زبنة خمر. تعال تعال. يوه يا شينة. اوب وش السالفة؟ تعال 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 تعال. ايوه وين بتروح يعني؟ هاي اطلق عليه يا اوبيتو. يا اخي رايحين بعيد ليش؟ ايوه كفو. هاي يا شين هو زبناته كفو والله نيك. ايوه كفو يا اوبيتو. اوف اوف وش ذا الحصى؟ وش ذا الحصى قام يطيح؟ والله اني خابر يا كثر ما يزبي من فوق. تعال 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 تعال. طيب اوف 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 اوف. لا يا شيخ. طيب دارة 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 دارة. まだ死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。かえってこの状況は使える。俺が二人をやる。俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだ。けど。خلصنا من القصة حقتهم ذي. السالفة ذا ما هي الحين اوبيتو. تعال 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 تعال. دار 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 دار. يا ليل ارقى فوق يجيب المرض. وين رايح تو الناس بدري؟ ايش بتسوي يعني؟ تعال تعال. ايوه ايوه يا ليل رقى فوق. ها بعدين رقيته فوق وبعدين خلنا نعبيه. ايوه كاكاشي. يوه كسر السلاح يا اخي. حول ولا قوة الا بالله. كاكاشي تزبن فوق ليش؟ وين بتروح يعني؟ وين؟ هاي وش ذا الحصى ذا؟ اقول وخر عني بس انت حصاك تبي تطير فوق اجل ما عندنا ناس ترقى فوق. سالفة دائرة اروان. وش تسوي؟ يسار سام يسار سام فوق يمين. الحين وش السالفة؟ يمين فوق تحت X دائرة مربع اي شيء بسرعة. وش تضغط؟ تحت تحت تحت. اي يمين يسار، قصدي يسار يمين. فزت ولا باقي؟ انتهى الدائرة. انتهى الدائرة، شو يحترق ذا؟ طيب يلا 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 كلكم عليه. اخر شيء دائرة. قم بتنشيط العامل السري. كفو كفو. وش هذه بس الضربة؟ اوه الله، فزت. كويس والله، شيء جميل. اي 助けに来たぞリン、もう大丈夫だ。人質を救って油断したか。気緩めんのが少し早えんじゃねえの。この葉のガキども。大丈夫かリン、カカシ。オビタ、くそ、やめろ。いいんだカカシ、俺はもうダメみたいだ。カカシ。死んだのか。ここは。気がついたみたいだね。先生、どうして。この区内の十式は俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。じゃあ敵は。俺が全員倒したよ。リンはどこなんです。والى هنا نكون وصلنا تختيم الحلقة الرابعة الجزء الثاني، واتمنى المقطع يعجبكم. لا تنسون ال like وال subscribe وال comment favorite. اتمنى تنشرون المقطع وتوصلون. فعشان ما اتعب عمري يعني، فقولوا اللي تبون وبس. لا تنسون ال like وال subscribe وال comment favorite. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. فما.